لا تعذليه فإن العذل يولعه، قد قلت حقا ولكن ليس يسمعه. جاوزت في لومه حدا أضر به، من حيث قدرت أن اللوم ينفعه. فاستعمل الرفق في تأنيبه بدلا من عذله، فهو مضنى القلب موجعه. قد كان مطلعا بالخطب يحمله، فضلعت بخطوب البين أضلعه. يكفيه من لوعة التشتيت أن له من النوى كل يوم ما يروعه. ما أب من سفر إلا وأزعجه، رأي إلى سفر بالبين يجمعه. كأنما هو في حل ومرتحل، موكل بفضاء الله يذرعه. إن الزمان أراه في الرحيل غنى، ولو إلى السند أضحى وهو يزمعه. تأبى المطامع إلا أن تجشمه، للرزق كدا وكم ممن يودعه. وما مجاهدة الإنسان توصله رزقا، ولا دعة الإنسان تقطعه. قد وزع الله بين الخلق رزقهم، لم يخلق الله من خلق يضيعه. لكنهم كلفوا حرصا، فلست ترى مسترزقا وسوى الغاية تقنعه. والحرص في الرزق والأرزاق قد قسمات، بغي ألا إن بغي المرء يصرعه. والدهر يعطي الفتى من حيث يمنعه إرثا، ويمنعه من حيث يطمعه. أستودع الله في بغداد لي قمرا، بالكرخ من فالك الأسرار مطلعه. ودعته وبودي لو يودعني صفو الحياة، وأني لا أودعه. وكم تشفع بي ألا أفارقه، وللضرورات حال لا تشفعه. وكم تشبث بي يوم الرحيل ضحى، وأدمعي مستهلات وأدمعه. لا أكذب الله ثوب الصبر منخرق عني بفرقاته، لكن أرقعه. إني أوسع عذري في جنايته، بالبين عنه وجرمي لا يوسعه. أعطيت ملكا فلم أحسن سياسته، وكل من لا يسوس الملك يخلعه. ومن غدا لابسا ثوب النعيم بلا شكر عليه، فإن الله ينزعه. اعتضت من وجه خل بعد فرقته، كأسا يجرع منها ما أجرعه. كم قائل ليذوقت البين قلت لهم، الذنب والله ذنبي لست أدفعه. ألا أقمت فكان الرشد أجمعه، لو أنني يوم بان الرشد أتبعه. إني لا قطاع أيامي وأنفدها، بحسرة منه في قلبي تقطعه. بمن إذا هاجع النوام بت له، بلوعة منه ليلي لست أهجعه.
لا يطمئن لجنب مضجع وكذا لا يطمئن له مذ بنت مضجعه. ما كنت أحساب أن الدهر يفجعني به ولا أن بالأيام تفجعه، حتى جرى البين فيما بيننا بيد عسرى تمنعني حظي وتمنعه. قد كنت من ريب دهر جازعا فرقان فلم أوق الذي قد كنت أجزعه. بالله يا منزل العيش الذي درست آثره وعفات مذ بنت أربعه. هل الزمان معيد فيك لذتنا أم الليالي التي أمضته ترجعه؟ في ذمة الله من أصبحت منزله وجاد غيث على مغناك يمرعه. من عنده لي عهد لا يضيعه كما له عهد صدق لا أضيعه. ومن يصدع قلبي ذكره وإذا جرى على قلبه ذكري يصدعه. لا أصبرن لدهر لا يمتعني به ولا بي في حال يمتعه، علما بأن اصطباري معقب فرجا فأضيق الأمر إن فكرت أوسعه. عسى الليالي التي أضنت بفرقتنا جسمي ستجمعني يوما وتجمعه. وإن تغل أحدا منا منيته لا بد في غده الثاني سيتبعه. وإن يدم أبدا هذا الفراق لنا فما الذي بقضاء الله نصنعه؟ فما الذي بقضاء الله نصنعه؟